بونجور. اليوم حابة أقدم لكم طبخة داوود باشا. هالأكلة سهلة التحضير وكمان كتير طيبة. بس قبل ما نبلش بتحضيرها ما تنسوا تشتركوا معي بالقناة وتكبسوا على اللايك وكمان تعملوا شير الفيديو. ميرسي. لأعمل هالطبخة بحاجة لكباية ونص مي مغلية لأعمل فيها الرز، بحاجة لكباية رز حبة طويلة، أنا هون مستعملة بسمتي، وبحاجة أنا هون مستعملة 800 جرام لحمة ناعمة، وكمان مستعملة لوز. في الواحد يستعمل صنوبر إذا بده. هون أنا حاطة 80 جرام لوز، نقعته وقشرته وقطعته تقطيعة طويلة. وكمان بدي زيت للقلية، ربع كوب زيت نباتي. وكمان بدي البهارات. انا عندي هون نص ملعقة كبيرة بهار حلو، وملعقة صغيرة قرفة ناعمة، ملعقة كبيرة ملح. انا هون عندي 700 جرام بصل، هلا قشرته بدي اقطعه جوانح، وعايزة نص الحامضة، مش عايزتها كلها، بس بدي شي 3 ملاعق منها عصيرة. وعندي ملعقتين كبار رب البندورة، وعندي ملعقة ونص طحين. اول شي لهالطبخة لازم بلش بتحضير اللحمة. لازم احط لها البهارات واشبلهم كلهم مع بعضهم. وهلا من بعد ما جبلت اللحمه بالبهارات لازم اعملهم مثل الطبيط، كرات صغيره. هلا هون هاي اللحمه جاهزه. هلا هيدي الصينيه انا بدي اشوي اللحمه. هلا في الواحد يعمل له اللحمه يعملها بولات ويقليهم بالزيت بالتقليه، بس انا بفضل شوي بالفرن. وانا بما انه صينيتي ما بتلزق، مش عايزه دهنها زيت ولا احط لها شيء بكعب الصينيه. هلا يلي صينيته بتلزق بيدهنها شويه زيت، وانا عندي هون اللحمه فيها شويه دهن، يعني جايبتها لين جراوند بيف، مش انه هبره صافي، لا ما بيأثر عليا. هلا بعملها طبيت صغيره وبصفن بالصينيه لفوتها على الفرن على حراره 450 لاشويها بالفرن. من بعد ما خلصت تشكيل اللحمة لكريات، هلا رح دخلها على فرن. كنت قايلة على حرارة 450، غيرت رأيي، رح احطها بالفرن على درجة 400 فرنهايت لحتى تاخد وقتها اللحمة لتستوي من قلبها. وهلا رح دخلها الفرن لتستوي اللحمة. وهلا لما دخلت اللحمة على الفرن رح بلش بقص البصل وافرمهم جوانح. هلا جهزت البصل للقلية، وهلا صار شغلنا كله بالمطبخ. هلا سخنت تحت الطنجرة، حتى النار متوسطة. لازم فرغ الزيت، هيدا زيت نباتي على الحل، ما دخله زيت زيتون. وبنطر شوي الزيت ليسخن. بدي اول شي نيزل اللوز وحمره، بس ناطره شوي الزيت ليسخن. وهلا لازم نيزل اللوز. هلا من بعد ما حطيت اللوز بدي انطر شوي ليتغير لون اللوز، يعني شوي يظهر. وهلا لما بلش شوي صغير اللوز عندي يتغير لونه شويه، لازم سقط البصل فوق منه. وبقلب البصل بالزيت وباللوز، وبعده على نار متوسطة، ما خففت النار. وانا بفضل غطيها شوي للبصلة. وهلا بهالوقت كمان بدي اعمل الرز. انا
ولعت النار تحت الطنجرة. بدي احط نقطة هيدي ملعقة كبيرة زيت نباتي لحطها بالطنجرة، ورح فرغ فوق منها الرز اللي مغسلته مرتين. هذا رز بسمتي، عندي هون كباية وحدة بس، وبدي احرك الرز بالزيت اللي حطيته. هي ملعقة كبيرة زيت نباتي. وهلا رح فرغ المي المغلية فوق منه. لكل كباية رز بسمتي بده كباية ونص مي مغلية، وهون انا عندي كباية ونص مي مغلية رح سقطها فوق الرز. وبنطر كمان لحتى المي تبلش تغلي، وبعدين بغطيها. هلا ما بغطيها لحتى المي شوفها عم تغلي فوق مع الرز. وهلا فوق الرز بدي احط نص ملعقة صغيرة ملح. انا باول الفيديو نسيت لكم عنها، بس اكيد الرز بده ملح. انا هون بلش عند المي، بلش بالغليان، بس بنطره ليغلي على اكتر. يعني بدي اشوف البالونات بالمي لاتاكد انه صارت بمرحلة الغليان، لحتى بعدين غطي الطنجرة وخففها على كتير خفيف لحتى يستوي الرز على مهله. بعد ناطرة لحتى يغلي اكتر. وهلا هون بلش يغلي، بغطي الطنجرة وبخفف النار على كتير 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 خفيفة، يعني علو. وهلا صار وقت سقط الطحين على البصلة. من بعد ما دبلت عندي البصلة منيح، تأكدت انها انطبخت، لازم سقط الطحين عليها واحركهم ببعضهم. هو كتير منيح انه الواحد يحط الطحين دغري على البصلة قبل ما يسقط مي، لحتى تروح شوي من نكهة الطحين بالطبخ. يعني الواحد ما بقى يحس انه دخلها طحين. وهلا من بعد ما حطيت الطحين وحركته، تأكدت انه الزيت انخلط بالطحين. لازم سقط الرب البندورة عليهم قبل ما ننزل المي كمان. هلا الرب البندورة كتير منيح انه نازله كمان قبل المي، لانه اذا كان الرب البندورة في نكهة على حموضة، لما بنزله قبل المي بتروح هيدي النكهة، بصير كمان نكهته طيبة. كله على الناشف قبل ما ينزل المي. وهلا لازم احط له 3 كبايات مي سخنه. هلا انا هون حاطه 4 كبايات مي، بدي اشوف اذا بتعوز 3 مي او 4 مي حسب الطبخه قديش بتعوز. انا حاسه عندي الطبخه رح تعوز 4 كبايات مي، لانه حاسه الصلصه تبعيت الطبخه سميكه وبعد لهلا ما غليت، يعني لازم احط لها ال4 كبايات مي، لانه لازم تغلي على نار خفيفه كلها مع بعضها. البصل والمي والربندورة والطحين كله لازم ينغلى شي 20 دقيقة، لازم اغلي. انا عندي هون الصلصة بلشت بالغليان، بس رح احط لها نص ملعقة صغيرة ملح. كنت قايله مش رح احط لها ملح بالمرة، لانه اللحمة فيها كفو ملح وبهاراتها. هلا شو رح اعمل؟ رح خفف النار كتير كتير خفيف، وغطي الطنجرة لحتى تغلي الصلصة كلها مع بعضها. يعني بتاخد لها بين 20 دقيقة و 25 دقيقة على نار كتير خفيفة. وهلا من بعد ما صار لها 20 دقيقة عم تغلي على نار كتير خفيفة، لازم احط اللحمة بالصلصة. وانا اللحمة شويتها بالفرن كمان، اخدت 20 دقيقة على حرارة 400 فرنهايت. وهلا من بعد ما حطيت كل اللحمة، رح احط
حرارة الغاز على الوسط، لعلي شوي النار تحت الطنجرة على الوسط، رح اتركها تغلي مع اللحمة شي 10 دقايق، وبرجع بزيد الحامض عليها وبطفي دغري النار. بس بدي احط الحامض لازم اطفي النار دغري عليها. وهلا صار لها 10 دقايق عم تغلي على القد، رح احط لها الحامض. هيدي نص حامضة، يعني بيطلعوا 3 ملاعق كبار، نص حامضة بس عصرت. بدي احركها، وبعدني حاطه مولعه النار على الوسط. هلا لازم اطفي خلص. بس في شي بدي احطه اختياري، انا بحب نكهه البهار الحلو، رح اشعكم اياها. هذا النوع من البهار يلي حطيته بقلب اللحمه، حب احط منه كمان بالصلصه. هيدي اختياري، اللي ما بحب في ما يحطها، بس انا رح احط ملعقه صغيره، رح احطها قدامكم كمان هيها، رح احطها بالصلصه لانه بحب نكهتها كتير بهالاكله هيدي. وبحركها. هلا انا طافيه نار، ما بقى في نار والعينه تحت الطنجره خلص. والرز كمان صار جاهز عندي، طفيت تحته، وهلا ما بقى بدها الا اكل، صارت جاهزه لنسكب وناكل. وهذه كانت طبختي لإلكم داوود باشا مع رز. بتمنى تكون نالت اعجابكم، كمان بتمنى تجربوها وتخبروني كيف طلعت معكم. ريحتها كتير طيبة هالطبخة مع البهارات اللي حطيت لها اياهم. وألف